على تونس الآن حاليا هم الجزائريين. فيها كل شيء. فهذا أثر سلبا على ما كنا نعرف على تونس. تونس كانت وجهة سياحية إفريقية للعديد من السياح الأجانب، ولكن للأسف أنا رحت عمل، أنا ما رحت سياحة، أنا رحت عمل، ولكن بلاصة في طنجة. هذا شارع مولاي إسماعيل، هذا شارع مولاي إسماعيل. ولكن أيها الرهط، كيف تستمتعون بجولة جميلة دون تكبيس ولا دعم يذكر لهذا البات؟ أيها الرهط، يا قوم، يا قوم، كبسوا بالله عليكم واقطعوا الطريق على من تعلمون، أنتم أدرى بماذا عن ماذا أتكلم. لنا الله ولا مولى لكم. اش عنده هذا؟ هذا بنغلاديش، هذه قاع اختك. شتي كيفاش غزاله؟ راني كبير، غنوريك الكبير فينا هو. تسنى راه عندي ليك الدواء، تسنى عندي الدواء. منين ما خديتيش الدواء ديالك، منين ما خديتيش الدواء راه عندي الدواء، انا ندير لك الدواء. تسنى. كي جاتك اليبره زوينه، راني كبير. منين جيتي تعلق عجبك الحال، عجباتك التعليق اختك، راني كبير كبير غير منين عريت لك على قاع اختك. الله ينعل اللي ما يحشم. بنادم مريض وما كيشربش الدواء ديالو، مشكلة. لذلك نعاني معهم. لذلك أدعوكم للتكبيس، لأن التكبيس يطرد إبليس. لاش غيسقي عينيه؟ هذاك إلا سقى عينيه غادي تطرطق له مرارة. إلا سقى عينو غادي تطرطق له مرارة. اللهم اليبرة ديال الحمير، عمل له اليبرة، تكيلو اليبرة ديال الحمير وخلاه ينهاق على برا. فالو بانطايا في وجهو. بغيتي نحكي لك على السنغال، اش من ناحيه غنحكي لك على السنغال؟ انا سافرت الى السنغال، واش بغيتي نعطيك شني كيفاش الحاله السنغال؟ اولا كتحشي لي الهضره زعما السنغال دات اللقب شنو زعما؟ حتى الا كتحشي الهضره نعاود نحكي لك، ما عنديش مشكل، مادام كتحكي باحترام نعاود لك، ما كاين مشكل. كتحشي الهضره انا غنحشي لك اللفته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كبيسوا يرحمكم الله. كبسوا يا جدكم. أنت مسلم، أنا إنسان، وديانتي وعقيدتي لا تهمك لأنها تخص معبودي. يعني الهي، يعني ذاك شأني الخاص لا يخصك في شيء. أن أكون مسلما أو بوذيا أو لا دينيا ذاك سؤال الملكين في القبر، وبعد أن يأخذ رب العباد أمانته. دابا تستغفر الله كيفاش؟ يعني دابا نتوما عملتوا كعبة، دابا عملتوا كعبة جديدة، ايوا عليكم بالهجرة إليها، هاجروا إلى كعبتكم واتركوننا وشأننا. هبل لديكم فما بالكم بنا. جانكا لا تؤمن بعذاب القبر. فين البلاصة؟ في طنجه صوفيا. الله يعيشي في صيفية، ما عارفينش طنجه فاش. يا سلام، إلا قال لك هل أنت مسلم؟ قال لك مرحبا. رجع عرفتي كيعمل ديك السؤال ديال الحساب، من ربك؟ هادو طاروا فرياخ، مشاو فرياخ مرة اقسم بالله. ما قلت عليهم مستشفى المجانين حتى كانوا مستشفى المجانين. يا سلام كيف داز النهار. نهار انت كتشوف ممطر والسماء ملبده والعيون على طنجه متحجره وبنادم المرارة ديالو عليه تسرقع. راك في غفلة الى الله. سير تقود. نقول لك واحد الحاجة السي الجزائري، راك مريض مع راسك وسير تقود باللغة العربية. كتعرف شنو هي سير تقود؟ سير تقود هي خذ متاعك وارحل. حتى انت راك هنا، انت راك انت متألم. شوف الاخوة الله يرضي عليكم، شوف اللي كيألموا الواقع، اللي كيألموا الواقع وتؤلمه الصورة. انصحك بعدم المتابعة ولا تكلف نفسك عناء كتاب تعليقا ما. هنا الجزائر وهنا كعبه الجزائر، اذهبوا الى كعبتكم واستغفروا هبلكم وآمنوا بشنقريحتكم. ولا تقولوا لي تبونكم إنك تكذب وإنك تخرط علينا، فهو يقول لكم إلا الحقيقة. آمنوا به كما سيأمن الكثير بالدجال. ما لكم ونحن صاحبي بثوثنا موجهات لإخوتنا المغتربين في المهجر، مغاربة الخارج، فما لكم وبثوثنا. وفي الختام أنصحكم بتناول دوائكم في وقته. اسكت برك. الوجاع يا جدك، الوجاع، الوجاع يا جدك. والله الا خويا جلال صافا. شوف نقول لكم واحد الحاجة، انا الا يسكتوا يبعدوا عليا، ولا شوف اللي غتشوفوا شي تعليق تزولوا له ستيلو. الا بغيتو ما نهضرش، الا بغيتو ما نهضرش ونهضروا غير وبقات غير في الشلف. لا حاشا، ما تقولوش احسن من الجزائر، لا حاشا. وفين غتوصلوا نتوما يا جدكم؟ هانتوما طريتو المغاربة دغيا كطاو، نتوما دغيا كتطغاو. صافي غير جبرتيهم قالوا اسكت، جات معاكم وبديتو كتقول احسن من الجزائر. واش احسن من الجزائر؟ واش غتوصلوا للجزائر نتوما؟ كبسوا يا جدكم، كبسوا ساق الوالد. طبعا الجزائر كبيره، الله يودي طبعا. ودابا عاد هما جيتوا معنا، شوف لهم كعبتهم وهل لكم كعبتكم انتم يا جدكم. وراه غير هادي بلاش. قال لك راه حتى القران كان اسمه الجزائر قبل عند الافارقه. الافارقة كانوا كيقولوا له الجزائر. قال لك وصلاة المغرب كان سميتها صلاة الجزائر. مشكلة عندكم. لا عندنا هاد البلاصة وعندنا قاع اختك، حتى قاع اختك عندنا هنايا كيتسارع. سنا راه عارف انت جاك الوجع، كيجيهم الوجع، اقسم بالله كيجيهم الوجع وما كيشربوش الدواء بصحة الوالدين. مع les modérateurs ما كاينينش معانا هنا. واحد خالة كان ثابت، كان كيعمل شي تعليقات بحال كيبان مثقف وكيبان شوية كيبان بعقله شوية، هو يطير له فريه. وعملوا متابعه اللي باقي ما دارش متابعه. ابتسام تونس وقفت في 2003، وقفت تونس وقفات. كيفاش كنتي كتعرف في تونس هي بحال اللي كنتي كتعرف المغرب في التسعينات. لا شتا ماشي بزاف، لا كيقولوا غتبدا، راه باقي ما بداتش ديك العاصفة، ولكن كيبان ما جا، عرفتي، جا مع راسها، ما جا العاصفة بالعضلات. الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يحفظنا. البشر راه مريض، خصو غير يشرب الدواء ديالو صافي، ما عندوش مشكل. البشر خصو يشرب الدواء ديالو في الوقت ديالو، وكيجي كيتفرج فينا ديك الساعة ملي كيجي، عندما يشرب دواءه في بلاده في وقته سوف يأتي إلى بثنا ويتفرج فاتحا فاه وعيناه زائغتان ولا يحرك ساكنا. لا دواؤه. يشوفوا اي طبيب نفسي يعطيهم الدواء. كيتباولط، فهمتي، كتعطيه الدواء كيتباولط، كيجي كيتفرج في البث كيبقى فاتح فمها مبروك هادي، مبروك هادي، مبروك هادي. لا عنده ليبرا، عنده ليبرا الطبيب، ما يحيرش فيهم، عنده ليبرا. سي محمد انا عرفتك مؤلم اخي، انا عرفتك. شوف الله يرضي عليك السي محمد، شوف السي محمد، انتينا من قبايله وتينا كتكتب تعاليق وزلقتي، انا عرفتك عملتي واحد الزلقه مقاوده، ولكن انا غادي نعمل لك ليبرا. شوف كيفاش غتجيك ليبرا، عندك تقصحك، ما قصحتكش كي جاتك، عملت لك ليبرا مضخمه، ديك ليبرا غتعطيك عرفتي 24 ساعة وانتينا غتكون مضخم مع راسك، تبقى تفتش على هاد ال live هادي حياتك كاملة ما غتجبروش، حيتاش ما بغيتيش تتمتع بجماليه المكان وبصوت العذب وبالموسيقى التي ترافق البث. إذا عد إلى الحاضرة واستمتع بما يدور في فلكك وما حواليك، واستغفر ربك عند كعبة عمك تبون. راديو مراكش. واترك أهل طنجة وشعب طنجة يتمتع ببث أهل طنجة. هل تعلم أن هذا البث يريح على نفوس المهاجرين والمغتربين ومغاربة العالم في كل مكان؟ وتأتي أنت لكي تقض مضجعهم. بماذا؟ بهرطقاتك. ولماذا؟ لأنك تتألم من ماذا؟ من واقعك البائس. لماذا؟ لأنك تصدق هرطقات من يمسكون بتلابيب حسك. غار جبيلات، غار جبيلات هذاك أكبر قالب عمل لهم عمي تبون، هو ذاك غار جبيلات. صوت الوالدين ال train اللي كيهز القطاني قال لهم هذا كيهزو فيه الحديد، وعمل لهم شي 500 متر ديال السكة الحديد تما، وعمل لهم قالب هذاك. ولا الا قالب، عرفتي قالب. المشكل كيف تاخروا به. هو يمشي غير Google Earth وغادي يشوف شنو اللي واقع، غادي يجبر بان لا كاين لا سكة ديال ال train وكاينه غير ثقبه ديال عمي تبوني خارج بينا تعامل الا واحد الثقبه تما، غير كيوجدوا باش هما غادي يطبعوا دابا، غادي يطبعوا قريبه، غادي يطبعوا مع اسرائيل وغادي يهبطوا السروال للمغرب وامريكان على حساب الصحراء. دابا هو كيوريهم بانهم شواكر، فهمتي؟ الا مشيتي غير Google Earth غادي تجبر مصيبة. المهم خليونا من عندكم وتمتعوا تفرجوا وتسالوا مع راسكم. باش ننساك جيتي عقلي معاك، راه قلبي هواك واللي وربي معاك، باش ننساك جيتي عقلي. الجزائري لا يطبع. دابا غنشوف جدكم قريب واحد شهرين ولا 3 شهور وغادي تطبع بزز منك يا جدك، وغادي نشوف ديك النيف ديالكم فين غادي يوصل. انا راه كيوجدوكم دابا، راه هادشي غير كيوجدوكم وصافي. غنشوف يا جدك النيف فين غيوصل. اخنونه ديالكم غادي تبقاو تخرجوا، شنو يعتبروا بهم اسرائيل؟ راه كيشوفوا من بعد الحماق، مستشفى الحماق. ودي سيروا تشربوا الدواء ديالكم، سيروا تشربوا الدواء. شوف انا كنصحكم مشيو تشربوا الدواء ديالكم، ما انا ما تبعونيش، انا ما عندكم ما ديو مورايا. مباريات الأخبار النجوم بالملاعب المحلية والدوريات العالمية. انا ما عندكم ما تديو مورايا بلا ما نكملوا حتى للاخر. التصريحات الحصرية غادي نرجعوا باش نمشيو نشربوا شي قهوة، الدراري راه كيتسناونا. مع منى ريسوني على كاب راديو. الحوز كيفاه؟ واش غادي نقول لك اوليدي؟ انا قلت لك مشي تشرب الدواء ديالك وانت كتقول لي الحوز. مشي تشرب الدواء ديالك الشريف. إهداء لجميع أهلنا بالريف أينما كنتم، حتى ولو كنتم في البرازيل، ولأهلنا في القبيل. أش من دواء؟ شوف الإبرة الحمى. راه هضرنا على ديك مكة. لشعب القبائل أهدي لكم هذه الأغنية طبعا. ريفين النغمة ما تجاب هاكا، يلا سلام الله عليكم. يجلس سلامي عزن زيد طنجة كاع يقول لك جاني سوال ذا عريفيش. وما كودوش يخدوش داك الأغنية أكو غني جلب مليحة. أيا ويا ويا. مسكينة. سلمو مي كان اللوبان اللي بعدا. يا وياو. ويا ويا. يا ويا ويا. والدارس تجري تجري والدارس. كبسة دايم شوف الكبسه. يا ويا. يا ويا ويا. يا ويا ويا. ويا ويا. اللوبان يا ويا ويا. يا ويا. Yeah. إذا كانت هذه أغنية ريفية على إذاعة كاب راديو، أهديناها لكل المغتربين ريافة ماني ماجيم أيمشومن وخوات كبيسم، ولكذلك لأهلنا بالقبائل الذين يتكلمون بلساننا. راني نديري فينا مجنون الشين. كاين شي قبيلي هنايا ولا؟ إذا تستمر جولتنا قبل أن نذهب لقهوتنا لنشرب قهوة مسائنا ونلعب شوية الرامي نيشان. وعاد جغني جناغني. قال لك انا قبيلي، قال لك انا قبيلي، هو قبيلي. تسنى نشوف ولد عبدو قال لك هو قبيلي، طلعوا. تسنى نشوف لك. إيه، قبيلي انت قبيلي يا دي قبيلي. الو قريفين والو غربنكم غربنكم والو التكبيس والو تفاروا جموها غير شعباون. قال لك كتبها بالامازيغيه الا انت قبيلي كتبها بالريفيه. اللي هو امازيغي قح يقول لي ديك الرمز اللي كاين في وسط العالم لماذا يرمز؟ ماذا يعني ديك الرمز؟ عليكم السلام لمياء. ولا قبائل الجزائر راه عندهم نفس الامازيغية. إذا محبوس تيفينا ازو. انا غادي نطلعوا والله حتى غنطلعوا لكم، اي والله شوية تسنى نطلعوا لكم. هو ما عامل شي الطلب باش نطلعك. طلب قيست، طلب قيست. يطلب سيارة هو يقدر يشريها، هو يقدر يامبورتيها اصلا، ما غيسمحولوش. انا والله تنطلعك بالله، سحاب لك ما غنطلعك شي ولا. شوف انا غير مسؤول عن كلامي. هرب والله الا هرب، مشى هرب. السلام عليكم. كيسينيالي هادو مشاو لنا اللعيبة. السينيال يا جدك. السينيال، والله السينيال غيطيحوا لنا ال live دابا. كبيسو كبيسو. واش انت مغربي لهجتك جزائري؟ يمكن بحال والو نكون جزائري، بحال والو، انا عارف نقدر نكون جديد نحبوس. هذا عريفي يا جدك، ذا عريفي. ال signal ال signal يا جدكم، خصنا نخشن السبع، نخشن الديناصور. واش اخي هذا التيك توك؟ النوار نحبق على حال النوام بن نعمان، تفيد النوام بن نعمان بس ندري. الله اكبر. نهاركم سعيد، نهاركم سعيد. مجلة أسرية متكاملة، علاقات أسرية، تربية، تعليم، قانون وصحة. نهاركم سعيد. السور ميتادون المعكازين، السور معكازين يوما. موعدكم مع نهاركم سعيد. معكازين بحال المتابعين ديالنا عائشة الشحموتي كيكبسوا بحال الا كتقول قلت كبيسه غيعطيك درهم. على كاب راديو. هما طيحوا لنا، هما طيحوا لنا، غيطيحوا لنا ال live. كاب سبور، وصلت لأهم الأخبار الرياضية، أخبار ومستجدات، ومتابعة لأهم الأحداث. كاب سبور الاثنين الخميس ابتداء من الساعة 12 زوالا مع مضر ريسوني على كاب راديو. محتاجين لتوضيحات بشأن منال البحار غتكون خص يكون الضوء، يكون في النهار. اسم الحومه هادي حومه كاينه، عنده الحق. اش غادي تقول له؟ تقول له ماشي حومه. استفادة العمال المنزليين من خدمات الضمان الاجتماعي يجب أن عايش في السويد هذا. ينصبوا الوطني للضمان الاجتماعي وأن يقوم بتسجيلهم وأداء الاشتراكات المتعلقة بهم واقتطاع بنكي شهري يتم احتسابه سلفا من خلال المبلغ المتفق عليه في عقد الشغل. عندكم أسئلة حول التغطية الصحية والضمان فرانسيس ماشي انا كندير، وبعد عملوا متابعه، بعد الشلابيه ديروا متابعه. الصحية، تقاعد والتعويضات وغيرها من الأسئلة. ديروا متابعه باش تبقاو تساراو معنا دائما لكي نتجول معا ونضحك معا. سي كيلمي اليكس، vous êtes à Tanger monsieur. نرجع لكم متابعه، نرجع لكم متابعه منا زعما غادي نخلصوا عليها الدراهم. الله عاودي حشومه. عندك غير ما تفكرش وتهربوني بالحجارة مسخت الوالدين. دابا الا ما تفكرتش، سالينا ال live وتفكرت ودخلت وبقيت لاعب مع الدراري partie وهذا، جبرتهم لاعبين وجبرت بلاصة وهذاك واجدة ونسيت ما رديت لكم شي متابعه، غتهرموني بالحجارة الكاز يا جدك، شتي الكاز؟ شوف الكاز يا جدك، الكاز كيتسارى، الكاز بوطة الكاز كتسارى، كتدور على المواطنين، هي كتعمل الطابور على المواطنين، شتي؟ شتي البوطه هي كتسارى على عباد الله، ماشي كيعملوا عليها الصف. هما غيدخلوا عاوتاني، هما غيدخلوا، عرفتي غيدخلوا. سير الشريف، غيدخلوا عاوتاني يقول لك الذكاء اصطناعي. واخا اليكس رجع لك، رجع لك. جالسة كدور، هي كدور البوطه كدور، شتيها كدور وكتطلب شكون يشريها مسكينه، البوطه كتطلب شكون يشريها. انا ما قلت والو، هي جات حتى شفتوها قدامكم باش يجيب لكم الله راه كنكذب عليكم ولا تفاهمت معاه باش تجي قدامي. اهلا اهلا، تحياتي لكم جميعا. ايوا هكذا سنكون قد وصلنا الى نهاية جولتنا لهذا اليوم. غدا إن شاء الله، وإذا كان هناك مستجد ليلا في هذه العاصفة سأعدكم بأنني سأخرج لكي أطلعكم على كل المستجدات وعلى ما يقع بطنجة هذه الليلة. أوه على بلاصة جميلة الصراحة. J'ai bien ton live, mais pas dans les jeunes, c'est algérien. Mais pas de la jette, شنو هاد la jette عاوتاني؟ هادو جد. وهذيك شوف هذيك يا جدك، لأنني باش كيفهموني عليها كنقول لهم يا جدك. عليها قالت لي اخرى بان انتينا كتبان جزائري حيت كتسمعني قلت يا جدك. ايوا هاي ثما ماني ما تجي يجي السلام يعز نسازي طنجة ماني ما تجم ديال العالم، ماني ما تجم صحاب اليمان guten Abend، صحاب فرنسا bonsoir. صحاب اسبانيا buenas noches، الله يحفظك. Vielen Dank, vielen Dank my brother. تعرف النجوى، تعرف النجوى ما عليك. Aber ich bin hier, ich bin hier. أصحاب هولندا سلام زكي me gusta tu live, muchas gracias Julita, bienvenida, estoy aquí siempre. Bueno, así con Julita en español. Excellent live. Merci beaucoup mon ami. Le prochain إن شاء الله. منال في ال live نعاود لكم.